السلام عليكم يا سعود القحطاني، شفني والله ظاهر من بيتي وانا فيني غبن وفيني قهر وجاي مولع ناري، ما يعلم باللي في خاطري الا الله سبحانه وتعالى. ابن خاك يا سعود تكفى، يوم انت قحطاني يوم انت جحدري، نالاد مدرج خوالك الحباب، والله ما نخيتكم إلا أنكم كفوا، ولا نخيتك يا سعود إلا أنك كفوا وتسدون فرقاب. والله لو أني أنخاكم فرقاب يا قحطان والمدرج والجحادرة والحباب، وأنت يا سعود والله لو أنخاكم فرقاب أنكم على الهقوة، ما أضيع الهقوة فيكم، لكن والله اني انخاك في شيء بسيط، واطلبك وانت كفو الرجال اللي ينطلب، وتنومس بك وتنومس بقحطان كلها، وفيكم خوالي بني زيد وانتم خوالي. انا ناخيك واقول تكفى يا سعود، الله يجعل والدينك في الجنة ويمد في عمر والدتك قرة عينك حتى تشوف عيالك، ويحرم النار عن وجهك وجه والديك يا سعود. يا قحطاني تكفى، أبيك تدخل معي بث جولتين ثلاث، عسى الله يفرج لي ويفرج لك ويوسع لي ويوسع لك في الدنيا والآخرة. تكفى يا سعود، أنخاك وانخى الحباب وانخى آلاد مدرج والجحادرة وانخى قحطان كلهم باسمك، انت اللي تمثلهم بطيبك، تمثلهم بحميتك بنخوتك بمروتك. والله ما طلبتك الا وانا مضطر وطالع من بيتي وهم الدنيا كلها على قلبي، هم الدنيا كلها على قلبي، لكن الحمد لله. تكفى يا سعود، وترى تكفى ما هي بسيطة عند القبائل، وانت تعرف قيمتها، وانا عني اقول لك تكفى وتكفى وتكفى. الله يحرم وجهك وجه والديك عن النار، نخيتك وانت لها واللي اقوى منها، انت وقحطان والحباب والمدرج والجحادرة، انتم اللي اقوى منها. تكفى يا سعود، ابيك تدخل.